السلام عليكم، شوبير دي زاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا les abonnés جدد، نقول لكم مرحبا بكم في قناة اللي تجيب لكم الا الحقائق، وقناة اللي تتكلم الا الحقيقة. الناس اللي راهم معنا عبر الهاتف، الناس اللي راهم معنا فاني في les commentaires، فانيك ربي يعطيكم الصحة، وكنتم متواصلين معنا في طوح هذا في طوح. ان شاء الله بربي كاين اللي يضحك علينا، كاين اللي يضحك علينا، كاين اللي يضحك علينا. قعدوا معنا باش نحطموا هذا المنظومة الفاسدة تاع كره القدم، هذه المنظومة اللي جات من اجل الاموال فقط. اليوم ربي راه كشف هذه جماعة زاتشي بانهم هما اللي اليميناو الجزائر من كاس العالم. حسابيا هما اللي اليميناو. انا ما نروحش نقول باللي الفيفا، خاطش على بالي باللي هما ما حطوا dossier، ما داروا réserve، ما داروا، ما يعرفوش هذو، ما يعرفوش قوانين، هذو ما يعرفوش، هذو وحشيين، هذو وحوش غابه، وحوش غابه. سيلا جوفنتيس عباك تا ولا اللي يشبه la couleur تاع جوفنتيس، حمار الوحشي، هذو وحوش. نعرفوا باللي حنا نعطيكم حاجة صغيرة ومن بعد ندخلوا في التفاصيل. باللي في الفيفا logiciel هذاك هو اللي قاضب ال monde كامل تاع كرة القدم. طب طب الدوسيات طلعوا، ال composition d'équipe تاع الاخرى، كلش partie طلعت، طب لحق الوقت تاعها قاص joueur rejeté. هذا راه مش كيما بكري منه والفاكس وطلع وصل، لا كلش ميكرو تب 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 ارسل. هادو خاطر علاه ماشي هما كشفوا، الفيفا هي اللي كشفت هذه القضية. يعني هذا زاتشي راح اكد بانه هو اللي اليمين الجزائر حسابيا. نهار اللي جينا رايحين زومبيا، في زومبيا عقلوا عليها مليح هذه. زاتشي وين هودنا بين هود ونبو في زومبيا، زاتشي وين كان؟ ما رتبوش السفرية في احسن مستوى، ما خلاوش الجواره يريحوا، ما خلاوش جوار، ما خلاوهمش هما بالعاني يدخلوا في سيدي موسى الطاب، يدخلوا في المدامات، يدخلوا في الشراب، يدخلوا بالعاني الفوضى دايرين لهم الداخل، التركيز ما كاشي، ما كان والو. راحوا لبرج باجي مختار، عمرو كيلونزير من برج باجي مختار زادوا قدموا باش دخلوا لزومبيا. هنا في الجزائر داروا l'escale. بكري كنا طائره خاصة معمره دب، روح لديك البريق ونعاود نولي في ليلتي. صح هاد الناس الكادر والافكار تاعهم الفاسدة والافكار النية ما عندهم شيء، mais ما عندهمش النية. شوف ربي هذه ربي يكشفكم، ربي يكشف فيكم باللي نتوما اللي اليمينيتو الجزائر من ال coupe du monde. خاطش علاه نتوما اليمينيتو؟ علاه نقول لكم لو كان هذا زاتشي un président نهار اللي روحنا لزومبيا، هو وين كان؟ راح في فرنسا، راح لفرنسا، سبحان الله. تعقلوا ورينا التصاوير مع تيريري، متصور مع تيريري، باش تعقلوا عليها. الناس رايحة لزومبيا، هو راح، الناس ما هو ذهب، هو راح ليون متصور مع تيريري. aller-retour كون ربحنا 6 points، كون ربحنا 6 points، النقطة اللي تكون عندنا 7، الضوء عينينا يتحلوا. ربحنا aller-retour عندنا 7 نقط، كاميرون éliminé، نهودو حنايا بماك نيغوسو معاهم نربحو، خاطر ما لعبوناش كيما ما لعبوناش. لو كان حنا كنا رايحين ماشي éliminés، كنا مهودين ما راناش éliminés، كنا نربحو في الكاميرون، تولي عندك 10. هات شوف غلطه كي دايرة، نعايركم الكلاب، نعايركم. خاطر علاه نتوما قلعتوا لنا حاجة اللي نبغوها، حاجة اللي كنا نديفولو بها، حاجة اللي كنا ننساو الهم تاع النهار ننساه. الهموم تاع هذه الدنيا كنا ننساوها. كيما دروك حنا نهار اللي qualifiينا coupe du monde عقل في الجزيرة سبور دايرين بالنهار كل يوم، باقي 99، باقي 20، باقي 40، باقي كام تاجات لاهين لاهين. المهم عندنا حاجة نخدمو، عندنا حاجة لاهين فيها. ما بغات ناكلو الشوفلات بصح كنا فرحانين. بصح نتوما روحتو قلعتو لنا حاجة اللي غادي ما نسامحوكمش عليها. ما غادي تخوفني لا انت ماجر لا زاتشي لا بوحنيكه لا بالشيخ، واحد ما غاديش نخاف منكم. انا ما نخافش منكم والله، لا شاد في ربي يا صاحبي. وغايضتني قالت علاه ربحنا، قول دروك دينا 3-0 3-0. الصحافة شنو ما فرحانين بها، الهداف يديروا فيها هام هام هام، النهار هام، الشروق هام، فرحانين فرحانين بها. ماجر ربح ديروا ماجر، باين ماجر غادي يقول لكم انا ربحت نيجيريا، نقول لكم انا ربحت نيجيريا. هذه شكون هذه؟ شتي هذه شتي على عطاوها لنا، على نحوسوا عليها ضرب علاه pour rien، هذه pour rien، هذه شتي لا ساعة ما كاش. هذه حنا تنفعنا كون جينا بين qualifiو دينا الماتش نqualifiو، واه دي شابه 3-0. خاطر على نقول لكم باللي aller-retour زومبيا بالنقطة اللي عندنا 7 نقط، نروحوا négociو في الكاميرون نجيبوا 3 points، ها 10 نقط. وحنا goal average هما رابحين 3-1، وحنا دينا الماتش 3-0. شكون اللي غادي qualifier؟ زاتشي ماتش شكون اللي غادي qualifier؟ بصح نتوما الافكار تاعكم، نتوما 5 شهور وانتوما ناسيين الفريق الوطني، 5 شهور وانتوما انالو يجي arbitre، ومن بعد يدلوه كوسا يجي arbitre، ومن بعد يدلوه مشراره يجي من لهيه، لا من بعد ماجر مستشار، لهيتو غير دير في l'entourage في تدي الدراهم، في تدي الدراهم l'entourage باش تدي تقلب بالبزول، تقلبوا بالبزول، وليتو تحوسوا ديروا في l'entourage. امالو من امالو ما يصلحش، امالو هنا في الجزائر ما خرج، امالو وين تا؟ نتوما مخليين بشاري، مخليين حيمودي، مخليين رجاله. نتوما الحاج محمد راهو كان يخدم مع رجاله، خدمي هنا محطوط ما يقرش، رجاله كانت تخدم مع رجاله صاحبي. ها واش عم خاطر نقول لكم، قول لي انت مع من تمشي نقول لك انت شكون. نتوما بريش معاكم صاحبي، بريش نتوما عاميين. normalement هو يقول راكم غالطين، راكم غالطين، نتوما عاميين، نتوما الناس، نتوما عاميين، الناس واميين راهم يقاودوا فيكم، جبناء اغبياء راهم يقاودوا فيكم، وهما الصحافة وهما محللين كره القدم. كيما كويسي قال لهم ماندي balancer بزاف غادي تربح هذيك تاع نيجيريا. نقول لك انا كتربح نيجيريا، نيجيريا نتايا ولا تسقر فيك وتفوت وتربح غادي balancer classe. على بالك بلي صابو داير faute ماشي دايرها، هذه البداية تاع la saison داير faute وحده برك، faute وحده. ماندي ما نهضرلكش على ابراهيمي كلش، انا هذاك كمان ماندي قريت حتى اليوم في تاع اسبانيا واحد المجلة دار faute وحده، faute وحده، وبالشيخ يهدر فيه ويدلم كيما هكا، لازم عطال، لازم عطال، عطال قلاع بالعطله، عطال قلاع بالعطله. تاش عطال؟ الناس وين راهي ولا؟ ناس يطير سي محمد محرز كلاصة، محرز قلت لك محرز غلام مبليسي راقد في دارهم، راقد دا زاتشي. تعقل نهار في زومبيا هنا دخلت على غلام قلت له كيفاش ربت كراعك؟ قلت لك اش تقول؟ قلت لك اش تقول؟ انت شكون؟ انت شكون؟ انت باش دخلت ال vestiaire على دخلت اش تقول؟ قال لك تبهديله. على بالك بلي راقد الجور مأمنين به، هو راقد في الدار. عطاوه في هذه 3 mois في التشكيلة المثالية، ما كان لا محمد صلاح لا مصلحة لا فروطوار، جزائري اللي نتوما مضرة، اللي ماجر مضرور، ماجر راح بوطا على صلاح. normalement حنا نqualifiو زاتشي، خاطر علاه انت طبقت، خاطر علاه جيت. باش تهرس الفريق الوطني الجزائري، وجيت تهرس الفريق الوطني الجزائري، وجيت باش تلعب اللعابه تاوعك. لازم الفريق الوطني ما يكاليفيش coupe du monde باش تلعب اللعابه تاوعك. جيت مقلق، ما عندكش الوقت، انت ما عندكش الوقت، وربي راه يكشف فيكم. ومازال النهاية تاعكم راه كيما ديك الماشينه تاع تاعها تي تي تي، غادي تنولوا نسمعوا فيها، الجزائر كاملة تضرب فيها تي تفماك. ركبوا مع ذاك الخط اللي يروح ليشان. روح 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 خويا روح، جاتو راه جايكم، جاو نهار المحاسبة، جاتو نهاركم. السمش وما تطلعش فيه ان شاء الله بربي، السمش القمر وما يبانلكمش في الليل، القمر تحوسوا عليه القمره وما كاش. جاتو كسوف كسوف، غادي كسوف، غادي بالنواظر تمشيو ما تسيكوش. عقلوا عليها، عقلوا شوية، قريبه قريبه. جاتو جا بالريشه، جات والله العظيم لا قلعت لك بالريشه، والله الجزائر ما تولي تدخلها ان شاء الله بربي. ياه جات، وربي يحفظكم، وتحية الجزائر، وتحية كاع ولاد الجزائر اللي هنايا واللي في الخارج، وتحية الجزائر. صحيتو.